بسم الله وكفى والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. مساء الخير عليكم حبيباتي، مرحبا بكم معي في مطبخ أم واتق. كما راكم تشوفوا على بركة الله طليت عليكم بهذا الطبق التقليدي الجزائري الرائع، طبق الرشتة. كل اللي ما يعرفوش، كل اللي ما يحبش الرشتة، صدقوني راح نعطيكم جميع تفاصيل خاصة حبيبتي المبتدئات. راح نعطيكم كامل لي زاستيوس باش تجيكم الرشته تاعكم على قانيها كما يقولوا، ولا على قانيها. ان شاء الله تعجبكم الوصفه نهار اليوم، وان شاء الله تتبعوا الخطوات وتنجحوا فيها، خاصه اللي ماشي موالفين يديروا الرشته. راح نعطيكم كامل الاسرار باش الرشته تاعكم تجي ما شاء الله، تجي يعني تجي خفيفه وما تجيش معجنه. ميم لاصوص تاعكم راح تجي خاثره وتجي بزاف بزاف بنينه صدقوني. ان شاء الله تتبعوني وتتبعوا كامل لي زاستيوس اللي راح نعطيهم لكم. كما راكم تشوفوا طبق الرشتة غني عن التعريف، يعني طبق جزائري تقليدي 100%. كامل نحبوه بالبزاف، يحبوه كبار وصغار ما شاء الله. شوفوا المريقة تاعي ما شاء الله كيفاش راهي خاثرة، والبنة ما نحكي لكمش جات ما شاء الله. كما راكم تشوفوا الرشدة التقليدية الأصلية ما فيهاش الجزر أو الزرودية، فيها اللفت والكورجات. مي أنايا وولادي ياكلوا غير الجزر كما يقولوا هما، الجزر يقوي النظر. سما بروفيتي نرمي لهم في كل حاجة حبة ولا زوج تاع زرودية هكايا ياكلوها بصحة ولهنا عليهم إن شاء الله. وانتوما ديروا الخضرة اللي حبيتوها كما حبيتوا، تقدروا يعني هي في الأصل تجيب الخضرة. مي إذا ما عندكمش خضرة، عندكم غير حميصة، تقدروا ديروها بالحميصة حبيباتي. ويعني أنا في عديد المرات نديرها باللفت برك، يعني باللفت والحميصه تجي ايضا بزاف بزاف بنينه صدقوني. يعني لكل اختيار، ماشي لازم تكون عندكم كامل المكونات باش تحضروا اي طبق ولا اي وصفه. تقدروا توظفوا كامل الخضره اللي عندكم، وظفوا اي حاجه تحبوها. ما عندكمش الجزر ما ديروش، ما عندكمش اللفت ما ديروش. يعني برك ملاحظه صغيره، اللفت تقريبا حاجه اساسيه بالبزاف في الرشته صدقوني، تعطي لها واحد الريحه واحد النكهه. صدقوني انا لو كان ما يكونش عندي اللفت ما نديرش الرشته وما نديرش طعام بالمرقه بيضه. يعني مرقه بيضه ما نديرهاش اذا ما عنديش اللفت صدقوني. ولكل اختيار حبايبي. شوفوا هذاك الرايب ما شاء الله كنت خدمته في الدار، يعني صنع منزلي 100%، ما في حتى اضافات، ما في حتى لي برودوي شيميك تاع برا. جا بزاف هايل ويمسح على الخاطر. وحبيت نعطيكم هذه الفكره كي تديروا رشته ولا ديروا اطباق هكا تقليديه تكون ثقيله وفيها الدجاج واللحم وبالمرقه وكامل. على بالكم باللي بالخف يعني ننقهموا، يعني قلوبنا يتسقفوا من هذوك اللي يدام. نعطيكم فكره هايله اللي هي اللبن ولا الرايب، تناولوه مع الرشته راح يمسح لكم على الخاطر، راح تاكلوا كميه لا بس بها. كما راكم تشوفوا حبيباتي ندوزو ديريكت لطريقه التحضير. عندي شوفوا حبين نورمالمون ديروا حبه بصل يعني متوسطه، يعني الكميه تاع الدجاج اللي عندي ما عنديش بزاف. كما راكم تشوفوا على حسب عدد افراد الاسره نتاعكم، تقدروا ديروا اكثر تقدروا ديروا اقل. كيما راكم تشوفوا انا درت حبه موايه، وعندي زوج حبات تاع اللفت راح نرحيهم مع بعض في الغبو ولا في الاشواق كيما حبيتوا. يعني لاستيوس الاولانيه اللي راح نعطيها لكم حباتي هي انكم ترحوا حبه تاع لفت ولا زوج مع البصل، راح تعطيها بنه رائعه في المرقه تاعكم صدقوني، بنه ما شاء الله. خاصه الناس ما يعني الناس اللي ما يتناولوش اللفت طايبه هكا في المرقه، ننصحكم باش ترحيوها هكذا، رحوا حبه ولا زوج راح تجي بزاف بنينه، والمرقه تاعكم راح تكون صحيه بالبزاف وما راحش يفيقوا باللي فيها اللفت اكيد. كما راكم تشوفوا حبيباتي اول خطوه اني ندير الدجاج تاعي مع الزيت. هي من الاحسن ديروا السمن. انا درت الزيت. السمن في الاطباق التقليديه يجي ما شاء الله. وخلوا هذاك الدجاج يتقلى مليح مليح مع الملح والسمن ولا الزيت فقط. كي تشوفوا اللون تاعو تبدل تضيفوا هذاك البصل واللفت وخلوه يتقلى غير بالعقل ابتيف. غطيو الطنجره تاعكم ولا لا كوكوط غطيوها وخلوه يتقلى في غرضه. كي تشوفوا هذاك البصل تاعكم راح كامل، فتحوا ضيفوا لي زيبس تاعكم اللي هما راس الحانوت، شويه تاع الكركم، شويه تاع الكمون، شويه تاع الفلفل الكحل. وماذا بكم ديروا قرفه عود. انا ما كانش عندي قرفه عود، درت شويه على راس المغرفه قرفه بودغ. مي قرفه عود راح تعطي لها نكهه جميله. زدت هذاك القرن تاع الحار، يعني ما هو حار ما والو، غير الشيعه برك. برك طاني غير شويه تاع الريحه.
ريحته يعني جات ما شاء الله في المرقه كيما راكم تشوفوا. نخليهم يتقلاو مليح مليح. ايضا تقدروا تضيفوا كميه تاع الكيري، صدقوني يعطيكم واحد اللون في المرقه، واحد البنه ما شاء الله، على راس المغرفه صغيره فقط. ونقليو كامل هذوك المكونات مليح مليح، ونغطيهم ونخليهم ابتيفو يتشربوا هذوك داك الملح. نجوزو للرشته تاعي. اول خطوه نديرها يعني نحطها في في جفنه ولا في طبسي ولا في ليان، الحاجه اللي عندكم تكون عريضه هكا باش تساعدكم ما تتمرمدلكمش الكوزينه. كيما راكم تشوفون ندير شويه تاع الزيت فقط، ما تكثروش الزيت هكا، ونفتحها كامل. نعاود نروحي بالزيت هكا شغل نفتلها هكا بين يديا هكا باش تنحل مليح مليح الرشطه وتجي بزاف بزاف. يعني كي تجي ما شاء الله دوك تشوفوا معايا كيفاش تجي بهذه الطريقه، يعني طريقه وناجحه ووصفه ناجحه مليار في المئه، يعني على ضمانتي. كيما راكم تشوفوا حبيباتي رشطاي ما شاء الله كيما راكم تشوفوا. أسس أخرى قبل ما ننسى نقولها لكم، هي أنه الدجاج تاعكم ملحوه مليح مليح، ملحوه يعني تقدروا كي تذوقوا المريقه تاعكم تجيكم مالحه، معليش ملحوه مليح مليح باش الدجاج تاعكم يجي بنين. بعدها ما تخافوش بلي المرقه تاعكم تجي مالحه ولا لا. بعد ما نرفدوا هذاك الدجاج كي يطيبوا كامل، راح نضيفوا الكميه تاع الخضار، يعني الخضار هذيك راح تمتص كامل هذاك الملح، وراح تتخلصوا من لاصوص المالحه. ما تخافوش حبيباتي، راح تتحصلوا على واحد الدجاج ما شاء الله بزاف بزاف بنين، ويجي ملح، يجي ما شاء الله ما يجيكمش مسوس. يعني هكا ديروا ذوقوا عينكم ميزانكم. كيما راكم تشوفوا حبيباتي هنايا الرشته تاعي راني فورتها التفويره الاولانيه كيما راكم تشوفوا. كنت درتها فوق المرقه كيما شفتوني حبيباتي. يعني هنايا السر من اسرار البنه تاع الرشته ما شاء الله. ولا كل اختيار، تقدروا ديروها فوق المرقه كيما تقدروا ديروا قدر كسكس يعني واحد اخرين وديروها في الماء عادي. شوفوا طريقتي كيفاش انا نعاود او يعني نشمخ الرشته تاعي او نعاودها. نديرها قباله فوق باسينه، داخل باسينه كيما راكم تشوفوا، ونشمخ عليها الماء بارد اكيد كيما راكم تشوفوا. شوفوا حبيباتي، ومن بعد هذاك الماء اللي يهبط لي في الباسينه من تحت نعاود كيما الطعام، يعني حبيباتي كيما الطعام اللي يعرف يعاود الطعام، يعني نعاودوه دو فوا كيما راكم تشوفوا. نعاود نرفد الماء التحتاني اللي هبط لي من تحت في الباسينه هذيك، ونعاود نفرغو دوزيام فوق الكسكاس تاعي، ونخليه يا ربي واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق، معليش اذا ما كوش مزروبين، خلوه يتشرب كامل هذاك الماء اللي درناه. ونفرغ الرشته تاعي في الجفنه ولا في الحاجه اللي حبيتوها. يعني هذه طريقه ما شاء الله، ما ترشوها، ما تعيروا بوحديكم، ما تقولوا جات يابسه، ما تقولوا جات مازال ما تشربت. يعني هذه طريقه مجربه، انا نعتمدها من سنوات. الرشته تاعي تجي ما شاء الله صدقوني، تجي بنينه وتجي مشربه، تجي بزاف هايله. شوفوا كيفاش راهي خيوط خيوط. ما لقيتش كامل هذوك يعني دي فوا نتلاقاو بهم هذوك شغل عجينه، الرشته تتلاصق مع بعضها تولي عجينه وتتعجن لكم. يعني هذه جات ما شاء الله بهذه الطريقه. يعني شوفوا كيما راني عاودتها بهذه الطريقه تاع الماء جات ما شاء الله. شوفوا، وتحطوها يعني ما تغطوهاش، حطوها هكا باش يضربها الريح وتبرد. هكا تقدروا تحلوها بيديكم يعني قبل ما تبرد مليح. بعد ما تبردوا تحلوها مليح بيديكم، غطيوها وحطوها بجي حتى تشرب ونفوروها لا دوزيام فوا. نجوزو للمرقه تاعي اللي كنت صفيت الدجاج تاعي، نرفد هذاك الدجاج كامل نرفدو من المرقه تاعي كيما راكم تشوفوا حبيباتي. وهذاك لاصوص اللي راهي طيحت لي في الطبسي عاودوا فرغوها في لاكوكوت تاعكم. نرفدها هنايا. شوفوا الرشته تاعي بعد ما تشربت لي مليح مليح. شوفوا ما شاء الله كيفاش راهي تهبل، تقدروا تحسبوهم خيوط خيوط. ما لقيتش كامل هذوك المعجنات كما راكم تشوفوا حبيباتي. على بركه الله ندوزو للخضار تاعي اللي فضلت اني ندير الخضار كامل. الكورجيت عندي الجزر وعندي اللفت كما راكم تشوفوا. انا يعني نحب نكثر الخضار مع انه ما يتناولهمش العائله تاعي. انا فقط نحب شويه اللفت مع الرشطه. عندي اسيس اخرى نعطيها لكم حبيباتي، قلت لكم لا فيديو تاع نهار اللي معمر بلي زاستوس. انايا الخضر هذه بعد ما نتناولوا الرشطه يعني بالصحه والهنا على العائله كامل. الكميه اللي تبقى لي يعني انا يعني اتعمد نكثر الخضار ونكثر شويه الحميصه.
ناكلوا واش كتب ربي. وغير تخلص الرشطه والمريقه هذيك اللي تبقى لي واش نديرها. كنت درت معكم البارح الوصفه تاع العدس يعني العدس الكحل مع العدس الاحمر، جا ما شاء الله وصحي بزاف هايل. واش ندير؟ نخلط الكميتين مع بعض، يعني نديرهم انسوب. انسوب بزاف بزاف بنينه، بلا دجاج بلا لحم بلا والو. نتحصل على طبق اخر، طبق رائع، طبق صحي بالبزاف. نضيف له غير الحبيبه تاع البسباس ولا حبيبه تاع كاش خضر، ما درتهاش في الرشته وما درتهاش يعني ما كانش عندي ولا. يعني راح نحضروا معكم قريبا ان شاء الله وتشوفوا لا سوب تجي ما شاء الله وتجي بزاف بزاف صحيه. هكذا نليمو كامل اللي غاست، ويعني وما نبذروش، وهكا نكونوا اقتصدنا في الوصفات تاعنا. وكنت قلت لكم فكره جديده حبيباتي ان شاء الله تعتمدوها. كما راكم تشوفوا بعد ما فارت الرشته تاعي تخوازيام فوا، ان كنت يدمتها بشويه زبده تاع البقره، يعني عطاتني واحد الريحه ما شاء الله. شوفوا هذاك اللبن ما شاء الله كنت روبته في الدار، جا ما شاء الله رايب، يعني ماشي لبن. صدقوني يمسح على الخاطر، تناولوه مع الرشته تاعكم ولا مع الاطباق اللي فيها المرقه تاعكم، راح يعني يشجعكم باش تزيدوا تاكلوا اكثر، يعني يمسح لكم قلوبكم. كيما راكم تشوفوا المرقه تاعي ايضا جات ما شاء الله. هاني نزين فيها بشويه تاع القرفه، انا نحب بزاف القرفه في المرقه وفي في الرشته. لكل اختيار كيما حبيتوا، كاين اللي ما يحبوهاش. حبيباتي لحقت لنهايه لا فيديو. ان شاء الله تعجبكم الوصفه نهار اليوم، ان شاء الله تجربوها حبيباتي، شهيتكم في الجنه ان شاء الله. تقبلوا تحياتي وتحياتي لكامل ام واسره راهي تشوف فيا. ديروا لي اشتراك وفعلوا الجرس هكا باش يلحقكم كل جديد حبيباتي، ونستفادوا مع بعض يا رب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ماما